السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في صفحتكم على اليوتيوب، قناتكم اثاث ثقة. خاوتنا، كما عودناكم دائما نجيب لكم غير جديد. اليوم جبت لكم chambre بزاف بزاف شابه خاوتنا، مخدومة كامل en bois hêtre كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله خاوتنا. هاد la chambre على بركة الله سميناها la chambre Oreo. هاد la chambre Oreo خاوتنا مخدومة كامل en bois hêtre، معناتها كامل بخشب الزان، حاجة بزاف ما شاء الله. فيها trois portes coulissantes في الوسط، عندكم هنايا زجاجة كبيرة خاوتنا، مراية اللي راك رايحة تتسع الواحد متر و10 خاوتنا، حاجة ما شاء الله. في الوسط عندكم زجاجة مخدومة بال biseau، حاجة ما شاء الله. في الشكل الخارجي خاوتنا راكم رايحين تصيبوا un motif، c'est pour ça سميناه Oreo. Oreo، اللي يعرف Oreo خاوتنا هي كاطو خاوتنا، على هاد le motif، c'est pour ça سميناه Oreo. فيه هاد le motif راكم رايحين تصيبوا هنايا خاوتنا على الجهة اليمنى تاع l'armoire، راكم رايحين تصيبوه كيف كيف على الجهة اليسرى تاع l'armoire، وراكم رايحين تصيبوه في la tête de lit. هذا هو le motif Oreo. كيف كيف خاوتنا نفس الشيء بالنسبة la coiffeuse. عندكم خاوتنا كيف كيف les pieds تاعها جايين بزاف style، حاجة ما شاء الله. هاي لي خاوتنا la finition بزاف بزاف شابه. هاد le pied راكم رايحين تصيبوه كيف كيف ف le lit، راكم رايحين تصيبوه في la table de nuit، وراكم رايحين تصيبوه aussi في la coiffeuse. نروحو لكم خاوتنا l'armoire، التقسيم الداخلي تاع l'armoire خاوتنا. نروحو للجهة اليمنى، عندكم trois portes coulissantes فيها رايه تركيه اللي تفتح facilement. لداخل العمق تاع الخزانة خاوتنا ولا العمق تاع l'armoire راهي 60 سنتيم، معناتها 60 سنتيمتر. تصيبو خاوتنا quatre étagères، la finition لداخل ما شاء الله، les séparations حاجة بزاف خشينه، تقدروا تسيو راح يرفد خيرك. يلا نروحوا خاوتنا للوسط تاع الخزانة. الوسط تاع الخزانة خاوتنا راكم رايحين تصيبوا un dressing. على الجهة اليمنى راكم رايحين تصيبوا étagère plus la tringle وين تعلقوا الحوايج. le bas تاعها خاوتنا كيف كيف en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. على الجهة اليسرى خاوتنا ماشي نفس الشيء، فيها étagère plus la tringle وين تعلقوا الحوايج خاوتنا، ومن تحت عندكم le bas تاعها اللي فيه deux tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. La finition ما شاء الله خاوتنا. على الجهة اليسرى راكم رايحين تصيبو 4 étagères plus le bas 5 étagères خويا. L'armoire تاعكم راهي جاية مرفوده على الارض. نروحو le lit خاوتنا. Le lit c'est standard 1 mètre 60 على 1 mètre 90، متر و60 على متر و90. La tête de lit تاعها خاوتنا جاية complet ب l'anti-tache. وعندكم تاني هنايا le motif Oreo، حاجة ما شاء الله. نروحو خاوتنا les tables de nuit. خاوتنا les tables de nuit يتفتحوا avec glissière، تسمى ما فيهمش une poignée. وانا راكم رايحين تصيبوا motif بزاف بزاف شباب خاوتنا. La table de nuit كيف كيف جاية مرفوده على الارض ب le motif اللي حكينا عليه في ال début تاع la vidéo. La coiffeuse تاعها خاوتنا جاية style bureau، les pieds. تاع اوريو spécial مخدومين en bois hêtre. عندكم الزجاجة تاعها او المراية خاوتنا جاية géante. وهنا خاوتنا تصيبوا le motif نتاع اوريو. فيها quatre tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. فيها قاعدة زجاجيه اللي مخدومة بال fumé. وصلنا اخر فيديو خاوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la chambre اوريو. Le prix تاعها خاوتنا راهو 36 مليون و800 مع التوصيل ل 58 ولاية خاوتنا. ان شاء الله تكونوا تابعتونا، وما تنساوش خاوتنا abonnez في la chaîne تاعنا يوتيوب، وما تنساوش ديروا j'aime على صفحتنا على الفيسبوك اثاث ثقة خاوتنا، وزيدوا روحوا الانستغرام ابونيونا خاوتنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.